بقول لك ايه، انت اتحكم عليك ب30 سنه سجن، يعني مش هتخرج من هنا ابدا. يعني هي كده يعني؟ طب انا هحاول اهرب بقى من السجن ده. تعمل اللي تعمله مش هتعرف تهرب من هنا خالص، علشان انا واقف هنا 24 ساعه. طب شوف بقى وانا بهرب بقى وانت مش واخد بالك. طبعا يا شباب زي ما انتم شايفين كده انا واقف في السجن اهو، وفي بتاع راجل اهو، الراجل اللي هو السجان ده اللي بيقف على السجن 24 ساعه بيقعد يراقبنا، وقال لي ان انت مش هتعرف تهرب من هنا. وانا والله اتحبست ظلم، يعني انا دخلت السجن ده ظلم والمفروض ان انا اهرب منه حالا دلوقتي. خلينا مع بعض اول حاجه كده نهرب من السجن ده. طبعا يا صاحبي لو انت عايز تجرب الماب دي او تلعبها انا هسيبها لك موجوده تحت الفيديو في اول كومنت. شايفين بيعمل ايه؟ شايفين؟ بصوا ركزوا معايا يا شباب، ركزوا معايا وانا بشوفه بيعمل ايه. ههرب منك برضه هتشوف دلوقتي، انا عرفت مكان هعرف اهرب منه. انا بس مستني لحد ما ياخدش باله مني. ايوه كده مش واخد باله. خلينا اهرب منين؟ في فتحه هنا اهي، الفتحه اللي فوق دي. ايوه المفروض ان انا بطلع من على السلم ده تمام، وبعد كده نط من هنا كده. واخد باله يا شباب؟ مش واخد باله. افتح الباب ده وامشي من هنا. محدش واخد باله مني خالص يا شباب. اكسر يا عم الباب ده. ايوه كده خلينا نهرب بسرعه، هياخد باله مني، انا لازم اهرب بسرعه قبل ما ياخد باله. اجري بس اهو. شايفين كل الناس دي بتحاول تهرب برضو من الراجل ده. اوه لا استنى انا عرفت لازم اضغط على الزرار ده، وبعد كده بيفتح لي بقى الاماكن دي. اقوم نطت كده اهي. اوه عديتها الحمد لله. تقريبا لسه ما خدش باله مني يا شباب ولا ايه؟ اكيد بيدور عليا دلوقتي. هو واقف هناك اهو، هو اللي واقف هناك ده، هو ده. استنى ايه يا صاحبي انت واقف، انت مش ناوي تهرب ولا يا باتمان؟ اهرب يا باتمان. استنى انا عارف انا هعمل ايه، بصوا يا شباب. استنى اول بس، اول ما يلف وشه بس، او لف وشك بقى يا عم. ايوه كده هقوم جري. لا شافني. استنى مسكني هيرجعني السجن تاني. لا الحمد لله ما رجعنيش تاني، انا رجعت من الاول من اول هنا. بصوا يا شباب اجري. استنى اضغط على الزرار، ضغطت على الزرار، هو كان لازم اضغط على الزرار ده الاول. اجري. الزرار ده اللي بيفتح لي الباب اللي فوق، بيجري ورايا يا شباب. امسكني. اوبا ما عرفتش امسكني. ايوه امشي بقى بعيد عني كده. خليني بقى نهرب من هنا، واقوم ناطط من على البتاع دي، وبعد كده ماشي من هنا كده وناطط هنا كده. انا لو وقعت طبعا هيقوم ماسكني على طول. شايفين يا شباب؟ خلينا نمشي بقى وندخل من الفتحه دي كده اهيت تمام، وبعد كده ننط هنا. اوه دي الحمامات، هنهرب من الحمامات. انا سامع صوته يا شباب، شكله جاي لي ده ولا ايه؟ الفتحه اهي، شايفين كل الحمامات مفيش فيها اي فتحات، مفيش غير الفتحه دي، نقوم نطين فيها. واو احنا كده بنهرب من النفق بتاع السجن. اهرب من هنا من هنا من هنا من هنا اهو تمام اوي كده يا شباب. حلو كده احنا قربنا خلاص للهروب اهو. مالا يا باتمان انت لسه بتهرب يا باتمان؟ تعالى يا باتمان معايا، تعالى خلي بالك يا باتمان. باتمان كسر الخشبه وقعت وراه. ليه يا باتمان كده يا باتمان؟ اهو مالا يا باتمان. ايوه كده يا صاحبي عاش علينا. تعالى نخش جوه بق الراجل الكبير ده. خلي بالك باتمان وقع يا جماعه. يا ربيض ايه ده يا جماعه؟ ايه الكوره دي؟ بابا المفروض بقى ان انا بمشي منين؟ في كرة بتيجي هنا، مالي يا عم وسع. بس انا فهمت يا شباب، عارف انا اللعبة دي. بصوا هنجري من هنا ونقف هنا كده تمام، ونستنى لما الكرة تعدي. عدي يا كرة. بس كده يا شباب الكرة مشيت خلاص، خلينا نجري بقى نقف هناك كده بسرعة قبل ما الكرة تنزل بسرعة. ايوه كده تمام، هنستنى لما الكرة تعدي ونجري بسرعة نروح الفتحة اللي هناك دي، وتقريبا هي النهاية. ايوه كده هنلاقي فيها سلم اهو. يلا اصلانه عاش. شايفين كل الناس متجمعة هنا عايزة تهرب، كله عايز يهرب صح يا صاحبي؟ مش انت عايز تهرب برضو؟ انت كمان وانت كمان عايز تهرب. انتوا واقفين ليه؟ خايفين من ايه؟ خايفين من الراجل السجان ده، من الراجل الشرطي. طب استنى يا عم، الباب اتقفل. سيبني يا صاحبي، قفل الباب عليا. ايه ده الله، انا خايف. اروح منين؟ في باب مفتوح هنا اهو، في سلم. اوه الحمد لله. هربت يا شباب، هربت والله العظيم يا جماعه. رعب، انا حاسس ان انا بلعب ماب رعب. الراجل اللي بيجري وراه ومش راضي يسيبني في حالي ده تمام. نطلع من على السلالم المكسوره دي تمام قوي كده. بس وانا كده بعدت عنه خالص، المفروض بقى ان احنا نعمل ايه؟ ايه دي؟ دي ايه ده يا شباب؟
واو استنى وبعد كده نضغط هنا. ايوه اسانسير اسانسير هيطلعنا فوق. بس ايه ده ده مقفوله اتخبط في الحيطه يا صاحبي. استنى ايه ده لا طلعت مفتوحه. واو بس استنى اننا بقى نعدي من هنا. المفروض ان انا اروح منين؟ اروح من هنا كده مثلا ممكن. لا مش من هنا يا شباب. في حد هنا انا سامع صوت حد. سامع صوت حد. طب استنوا استنوا. اوه شايفين المكنه ده شباب؟ المكنه دي بتطلع مشروب طاقه اهو. استنوا بصوا مشروب الطاقه ده بيخليني سريع او بيخليني عندي قفزه عاليه. بص واو بقى عندك اللي هي السبيد. بقيت سريع جدا. واو واو ايه السرعه دي يا سلام. الله جامده جدا والله. استنى واو ايوه كده يا سلام عليك اصلانه والله العظيم يا جدعان باب جامد جدا. تعالى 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 ودي كمان بسرعه بسرعه. ايوه كده صح عفروتو. يلا خلينا نطلع على السلالم بعدين نط من على السلم ده كمان. تمام واحده واحده بس كده. ايوه خليك على الهادي. تمام في حاجه المفروض ان احنا ندخل منين؟ من الباب ده. اوه ايه الباب ده بقى؟ ايه الزرار ده؟ كان هو كان اخضر انا قلبته احمر. هناخد السلم ده. لا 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 استنى يا عم في ايه؟ استنى هناخد السلم ده كده. انا خدت السلم وتقريبا السلم ده هعمل بيه حاجه بس مش عارف هعمل بيه ايه. تعالى خلينا ماشيين كده لما نشوف هنهرب منين بالسلم ده. اوه برضو مقفول يا شباب مقفول كل الاماكن مقفوله. طب هنهرب منين وده المكان اللي احنا جايين منه؟ مش معقول يعني هنرجع تاني. طب نهرب من ايه؟ استنوا استنوا. طب اضغط على لا لا مش هضغط على دي مش هضغط على دي. خلينا اروح هنا كده. استنوا استنوا بس. اوه استنوا في فتحه فوق اهي. اهي استنى يا سلم اتحط يا سلم هنا. في فتحه فوق اهي يا شباب. يعني انا هطلع على السلم وافتح الفتحه دي. ايوه ايوه واو طلعت على السلم. طلعت على السلم الحمد لله. طلعت على السلم. واو بجد يا شباب الماب دي محتاجه شويه ذكاء. ايوه نط من هنا كده نط من هنا. ايوه من هنا من هنا. ايوه بعيد خالص كده. تمام تمام قوي بس حاول على قد ما تقدر. تمام كده يا شباب قربنا قربنا خلاص قربنا ان احنا نهرب من المكان ده وهنهرب من السجن ده خالص. بس كانوا عايزين نفضل في السجن 30 سنه وانا ما عملتش اي حاجه اصلا فلازم اهرب منهم. بس وبعدين اروح فين تاني؟ ايه المواسير دي كلها يا شباب؟ اروح فين انا؟ انا نسيت. لا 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 زي ما احنا ماشيين كده صح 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 اهو. تمام قوي كده يا شباب. وبعدين نخلي بالنا برضو نخلي بالنا انزل من على السلالم ولا اطلع فوق ولا اعمل ايه؟ ايوه استنى هنضغط على البتاع دي. ده عملت ايه بقى؟ انا مش فاهم حاجه. استنى اما البتاع دي تقف. هي ما بتقفش ولا ايه؟ شكلها ما بتقفش. ما بتقفش. طب اعمل ايه؟ اتفنشت. طب انزل من على السلالم دي ولا لا؟ دي اتعملت. اه لازم اعمل كل الحاجات اللي تحت دي عشان الدخانه دي تتقفل. تمام انا فهمت يا شباب. هنقوم رايحين عاملين دي كمان اهيت. وقفت لسه واحده ما وقفتش اهي. لازم نروح ندور على التانيه دي اهيت هناك اهي ونروح نقفلها. تمام انا فهمت كده يا شباب اللعبه دي فهمت. تمام تعالى نقفل دي كمان اهي. بصوا اقفل اقفل اتقفلت خالص اهي كده. تمام كده بقى نقدر نطلع فوق تاني من غير ما اي مشكله خالص ونعرف نهرب بسهوله. نطلع على السلالم. تمام قوي كده. تمام وبعد كده نقوم طالعين من هنا كده اهي كده معمول عليها علامه صح ونعدي من هنا من غير ما يكلمنا اي حد. بس كده يلا بينا بقى نطلع من هنا كمان اهو. وبعدين وبعدين نروح فين؟ استنى بس هنعرف دلوقتي هنروح فين. تقريبا هنروح في البتاع دي. ايوه كده. وبعدين اوه عديتها. يلا بينا هنا كده برضو وبعد كده هنا. تمام قوي. بس يا شباب الهروب من السجن ده صعب جدا. ايه ده انا اول مره اشوف هروب كده. لا ايه ده مودياني فين دي؟ مودياني فين؟ استنى يا عم بالراحه يا عم بالراحه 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 بس. واو ايه ده انا حاسس ان انا ضارب سبيد. ايوه تمام تمام قوي كده. يا رب ما اتفنش. الحمد لله الحمد لله عديتها والله على اخر لحظه. لا لا استنى يا عم استنى استنى اطلع على السلم تاني. نطلع على السلم بالراحه وعلى الهادي على الهادي خالص. ايوه تمام كده. ننط بقى على البتاع دي ولا ايه؟ اه نط هنا كده. واو دي طيران يا شباب. انا طاير انا طاير والله. اه
بس كده الحمد لله. يلا سامع صوت حد، سامع صوت حد. ايه ده؟ ده الطباخ، الطباخ بتاع السجن. طب اهرب منه ازاي ده بقى؟ استنى، الباب ده ما بتفتحش، ما بتفتحش. انا قال لي رجعني السجن تاني. اهو شافني، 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 شافني. اجري يا عم، اجري يا عم. اه طب بيرمى عليا حاجات غريبة. انت يا عم مجنون، يا عم مجنون. طب اضربه ده يا شباب ولا اعمل فيه ايه؟ استنى استنى يا رب اعرف اهرب منه بس. طب امشي من هنا ولا اعمل ايه؟ ده اخد البازوكة دي، بقول له خد البازوكة دي. خد خد خد. والله جامدة. خد انا، خد. فنشت يا شباب، فنشت والله، فنشت. هو يستاهل اصلا انه يتفنش عشان جاي يضربني من غير ما اكلمه. الحمد لله. كده كده المفروض بقى نمشي منين؟ والله البازوكة دي نفعتنا يا شباب، يا سلام. نخلي البازوكة دي معانا عشان ممكن نحتاجها. طب اروح فين بقى؟ اهرب منين؟ مفيش مكان اهرب منه. تقريبا من الفتحة دي. ايوه الفتحة دي، لان انا جاي من هنا كده، فهندخل من الفتحة دي كده. ايه ده؟ في كاميرات مراقبة هناك. اي استنى استنى، ما نضرب فيها طلعة تفاحة طماطماية. انا نسايا. يلا بينا، خلينا نشوف هنعمل ايه هنا. ايه ده بقى؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده استنى يا عم، استنى، انا اتشقلبت. واو، ايه ده؟ ايه اللي حصل؟ انا رحت فين يا شباب؟ طب ماشي، انا نزلت هنا، المفروض بقى اعمل ايه هنا بقى؟ في باب هنا، في سلم اهو. طب تمام، كويس قوي. خلينا نطلع على السلم ده، نشوف هنوصل لايه فوق. ماشي، وبعد كده افتح الباب. تمام، في مراوح هنا اهيت، المفروض المروحه دي نهار ابيض، ده في ليزر، في ليزر. على فكره يا شباب انا اتفنشت عشان انا فاشل في الليزر اللي شبه ده. اما انا خايف والله يا شباب، والله خايف، خايف والله. اخر واحده، يا رب يا رب عديها، يا رب عديها. عديتها والله، عديت. لا الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، عديناها بسلام الحمد لله. يلا بينا، خلينا نكمل مع بعض. هنطلع فوق من على السلم ده تقريبا. ايوه بيشاور لي على السلم ده. اوه مقفول. استنى نمشي من الاتجاه التاني. ايوه، ايه ده بقى؟ اعمل من، استنى يا عم. طب ايه في ايه؟ في حاجه غلط على فكره. طب هطلع طب بص، نطلع من هنا كده. استنى هطلع من الطرف من هنا كده. مش جاي، مش نافع. مش جاي خالص، مش جاي، مش نافع معايا خالص خالص خالص. طب اهرب منين بقى؟ المفروض اهرب منين؟ مش عارف اهرب منين بصراحه. المفروض ان انا اطلع فوق البتاع دي، ومش مش عارف اطلع من على السلم ده. اهو كنت طلعت، كنت طلعت، طلعت يا شباب. عملتها، عملتها الحمد لله. واو عملتها، عدينا، عدينا. المفروض بقول له اضغط على الزرار ده. ضغطنا على الزرار، واضغط هنا. اعمل ايه؟ ضغطت هنا اهو. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده البتاع ده انا شايلها. طب شايلها ليه كده؟ اعمل بيها ايه بقى دي؟ انا مش فاهم حاجه. طب لو دي انا هشيلها، هشيلها واديها فين؟ اكيد هتروح في مكان. ممكن بستخدمها تحت هنا كده مثلا. هي نزلت تحت، ممكن اكون بستخدمها تحت او حاجه. تقريبا كده بستخدمها تحت تقريبا. فخلينا نزق دي كمان اهيت، ونزق دي كمان. ماشي ماشي، نزق دي كمان اهيت. خلي دي معايا، خلي دي معايا. تقريبا بتتحط هنا. اي اي عشان اعدي عليها. عديت عليها. وقعت، وقعت، وقعت يا شباب. استنى، طب احط دي هنا كده. وقعت برضو. انا اتحشرت هنا يا شباب، انا اتفنشت، انا اتفنشت خلاص، انا اتفنشت. طب كانت تيجي ازاي دي؟ كانت كبيره جدا برضو، ما تجيش. ما انا اتفنشت خلاص كده، اتفنشت، اتفنشت، اتفنشت. تاني تاني تاني، هنحاول فيها تاني. اطلع بقى. ايوه كده، ده انتوا ناس رخمه صحيح، ناس رخمه. هتعمل بتاع ليهم من الاول وجديد. يلا بسرعه بسرعه، هاتهم هنا تاني. تمام، هات اول واحد، ارمي كده. واو، هات ده كمان. واو، هات ده كمان. واو كده الثلاثة اترموا. اوه شوف واحد كان هيقع فين. انا ابيض، الحمد لله لحقناه. تعالى يا صاحبي، بس كده اول لوح اتحط. هات اللوح اللي بعده.
يلا بسرعة في السريع في السريع. سنة نروح نحط اللوح اللي بعده. خلينا ايه نخلي تمام قوي كده تمام. لسه اخر لوح اهو. يا رب يظبط بقى المرة دي، يا رب المرة دي تظبط. خلاص المرة دي هتظبط يا شباب، هتظبط هتظبط. هنعدي من على دي ونعدي من على دي اهي، بس كده تمام تمام قوي كده يا شباب، وعدينا الحمد لله. اوه الباب فتح وهربنا من السجن. ايه ده ايه ده ايه ده؟ وانا اللي بقول هربت من السجن؟ ايه اللي قابلني ده يا جماعه؟ انا ابيض. تعالى يا صاحبي تعالى، مش هسيبك. ايه ده الراجل يا جماعه الشرطي؟ مستحيل. انت بتعمل، انت عايز مني يا عم؟ انت يا عم يا عم يا عم يا نهار ابيض يا نهار ابيض. هيفنشنا يا شباب، هيفنشني. ده داس عليا ده ولا ايه؟ فنشنا يا شباب. ما تقولش لا، انا بحسب هرجع من الاول واعمل الحديد ده تاني، ده انا ما صدقت ان انا خلصت منه. تعالى لي تعالى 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 خلاص. عايزك عايزك اكسر له دراعه. افتح الباب افتح، هربوني من هنا هربوني من هنا. يا عم سيبني يا عم. يا جماعه يا جماعه عايز اهرب منه. ايه ده ما بيضربش حاجه عندنا ده؟ فنشني فنشني. بصوا احنا لازم نركز على الباب على الباب. بصوا بصوا في باب هناك اهو، احاول اروح افتح الباب ده اهو. استنى الباب ده بيتفتح؟ ده ما بيتفتحش ما بيتفتحش. هو عمال يا عم مالي يعني. انا عمال اضرب فيه وهو باين مش واخد باله. طب هفنشه ازاي ده يا شباب؟ مش راضي يتفنش مش راضي يتفنش. اه يا جماعه مش واخد باله مني، مش واخد باله مني يا جماعه، وانا عمال اضرب فيه. هو مش شايفنا اصلا، والله ما شايفنا اهو. ايه ده انا اتفنشت ازاي؟ ايه الرخامه دي؟ انا عايز بس اكسر دراعه. كسرت دراعه. يا رب يا رب الحق يا رب الحق اكسر. اه كسرته كسرته يا شباب، والله قدرت عليه قدرت عليه قدرت عليه قدرت عليه. الحمد لله الحمد لله قدرت عليه. عين بقى البتاعه دي تقريبا كده خلاص، تقريبا هنهرب من السجن ده. الحمد لله الحمد لله هنهرب. اوه هنهرب يا شباب من السجن. يا حلاوه هركب بقى العربيه دي. قول ان انا هركب العربيه دي وهسافر صح. اي افتح يا ابني الباب، يا ابني افتح الباب انا ظابط. خلاص كده واو الى الحريه الى الحريه. اخيرا يا شباب اخيرا اخيرا هربنا من السجن وطلعنا بره السجن ده. اوه هي دي اللحظه اللي انا مستنيها من زمان. خلاص كده يا صاحبي ولا ايه؟ ايه ده ده عامل لي اسهم وحاجات غريبه. اوعى تقول لي ان انا هقابل حد تاني، اوعى تقول لي أب... انا زهقت والله العظيم. كفايه كده انا شفت مرمطه يعني، انا مش عارف ايه ده، مش عارف ايه السلاح اللي بيرمي بطاطس وبيرمي طماطم وحاجات غريبه كده. خلينا نهرب يا. خلاص كده تقريبا احنا هنطلع فوق البتاع ده، تقريبا هنلاقي كنز او حاجه وناخده ونهرب. هلا نطلع في سلالم اهي، هو في مفاجاه مستنيانا بس احنا مش عارفين ايه المفاجاه دي. يا سلام، يعني انا كده لسه ما هربتش يا صاحبي ولا انتوا بتضحكوا عليا ولا ايه؟ طب هطلع هنط على البتاع دي ازاي؟ بعيده جدا والله. الا نطيتها دي قريبه، انا اللي بتهيالي. ايوه ايوه يا سلام يا سلام. ايه الحلاوه دي؟ في سلم تاني؟ ايه كمية السلالم دي يا جماعة؟ اوه في طيارة هنا هتستناني، هناخدها ونهرب. ايوه ايوه الشرطة اهو الشرطة. الحمد لله. ايه اللي بيحصل ده يا جماعة؟ هناخد السبيد وهناخد الجامب، سبيد وجامب اهو. واو ايه ده يا جماعة؟ ايه الجامب ده؟ استنى تيجي تيجي نرجع السجن تاني يا شباب، ايه رأيكم؟ نرجع السجن تاني بالجامب اللي معانا ده. بص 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 انا معايا جامب سريع جدا اهو، شايفين؟ ممكن نرجع السجن تاني على فكره. طب يا شباب كده بقى احنا خلصنا الماب دي، يعني يا رب تكون عجبتكم واستمتعتوا بيها. ما تنساش بقى يا صاحبي تضغط على زرار اللايك لو عجبك الفيديو، وتشترك في القناه لو انت لسه اول مره تتفرج علينا، واحلى مسا عليك يا صاحبي.